السلام عليكم الشعب الجزائري، السلام عليكم يا شباب الجزائر، السلام عليكم يا المواطنين، السلام عليكم الامن الوطني الشعبي، السلام عليكم الجيش الشعب الوطني. يا خوتي انا كيشت امير دير زاد امير مصدر دار ويدي في لا فورماسيون تاع جورناليست. قلت وعلاش انا تانيك ما نجربش السعدي بيسكو هو حراق ما عنده حتى كوارط وهو يدير جورناليست. قلت بالك نبعث لهم انا لفرنسا، بعث لفرنسا بالك يقبلوني. يا خوتي درت لا دوموند قبلوني، بصح باش كيفاش ماشي قبلوني، قالوا لي فوالا عطاوني واحد الفورمولير نعمرو، وفي هذاك الفورمولير يعطولك لي زيكول. قلت والله العظيم ما نامنهمش، ندخل ديريكتومون باغ جوجل نشوف. يا خوتي دخلت باش نشوف لا فورماسيون، باش ندير فورماسيون تاع جورناليزم في فرنسا. دخلت نخليكم تشوفوا واش شفت ونولي. السلام عليكم. هذه اللي راكم تشوفوا فيها، هذه سي اون ايكول، هذه سي اون ايكول دو جورناليزم à Paris, l'Institut de journalisme à Paris, ça et tout. بالعقل هذه c'est une école. هايديك découvrez différents هذه تاع الجورناليست ليكول بركا ماشي l'Institut ها. ليكول واش يدومونديو، شوفوا مليح صح. نعبزوا عليها دوك، نعبز عليها تك تك. راني فيها ايكول، هايديك ايكول جورناليست صح. انا ما نحوش ميدي 14 جو شيرش با ميدي 14، ما نحوش نفهم نطلع ونحبط. انا نروح قبال النيفو، واش من نيفو يدومونديو. هايديك بون سنة تشوفوا، هايديك ادميسيون. نروح واش يدومونديو كوم نيفو باش دير هذاك ليكول، هوب نعبز عليه. راكو تشوفوا فيه هاوليك بروفيل اي روتيز، نعبز عليه نشوف واش يدومونديو. Haïdik, inscrit à l'école. Elle dit l'école, baka. École recrute des étudiants post-bac qui sortent de terminale ou d'études supérieures. Haïdik, qui sortent de terminale ou d'études supérieures. Avancez. نكمل. واش مكتوب. Entre deux candidats, ce n'est pas le dossier scolaire qui fera la différence. La curiosité, la motivation, la maturité et la volonté d'apprendre à travers projets concrets sont les premiers critères sélectionnés. Une bonne maîtrise du français est indispensable à l'oral et à l'écrit. Le certificat Voltaire devra être validé au cours de la scolarité. ZD. L'anglais n'est pas discriminant. En revanche, l'anglais ne doit pas être un point de blocage. Il est pratiqué régulièrement à l'école au cours des 3 années de cursus et à l'oral. يكتب لكم هنايا، يكتب لكم هايديك ها، يقول لك tous les bacs mènent avec ou sans mention. La spécialisation et les options choisies ne sont pas discriminantes. Au contraire, l'école accueille des profils et des talents variés. Sa pédagogie est multidisciplinaire et repose sur les talents chacun. Les bacheliers admis en première année sortent aussi avec des terminales S. Donc نروحو l'institut. شوفوا l'institut واش يدوموندي. نحبطوا l'institut، نديرو l'institut. قلت لكم l'institut انا ما نحوس نفهم والو. وين راه هاوليك l'institut. انا ما نحوس والو، انا نروح كيفاش يدخلوا وين يدخلوا. هايديك انا نروح هنايا، هذه هي باش تروح باش تدخل لانستيتيو واش يكون عندك. هايديك ها هي واش يكون عندك. هاي بروسيدور اي ادميسيون. هايديك واش لازم. هايديك شوفوا واش لازم. Conditions d'admissibilité. Être titulaire du baccalauréat ou d'un diplôme niveau 4. هذا الدبلوم niveau 4 هاوليك باش تعرفوه، باش تعرفوا الدبلوم niveau 4. وين راهي؟ دبلوم هايديك. هذا هو كورسوس، لازم دبلوم niveau 4. niveau 4 هاوليك.
ها هو نيفو 4. هذا هو الدبلوم نيفو 4. باش تدخل toi c'est fait. هاي objectif de la formation. À l'issue de cette formation, le diplôme sera capable de collecter et sélectionner des informations liées à l'événement. لازم تقرا باش تلحق نيفو 4. لازم تدوز على كاع النيفو باش تلحق نيفو 4 وتقدر دير هاوليك بروميير اني دوزيام اني وباش بالباكا هاوليك. فهمتوني؟ صافي دوك نجي لكم. هيا دركا كي شفتوا هاد لي فيديو، كي شفتوا هاد التحقيق اللي درتو، هيا فهموني يا المبردعين، ماشي يا الشعب الجزائري، يا المبردعين، يا اللي وقفتوا قدام المينيستير د الانتيريور تاع فرنسا وتقولوا ليبيري امير ليبيري امير ليبيري امير. فهموني يا المبردعين. كاش واحد شافهم كي رفدوه، مش ما طلعنا حتى تصويره لي زعما كيما رفدوا لا بوليس فرونسيز كي رفداتو قدام المعهد قدام الانستيتو، ما شفنا والو. واحد ما صور، واحد ما هضر، وكان فرونسي وكان الجيريان، واحد ما شاف هذيك لاسن، واحد ما شافها، واحد ما شافهم كيف، واحد ما هضر عليه، واحد ما جبد السيره عليه. في فرنسا ما كان والو، ما هضروش كاع بورتون ما فين يهضروا كي تكون هكذاك شي باش يحكموا واحد معروف ولا واحد كيما حنا نقولوا سورتو هادوما تاع اللي ماشي تاع البلاد. يا اخي كون شفتو هذاك اللي قتلوه الجن اللي قتلوه في لا بلجيك، قبل ما مات وقبل ما كي كانوا بك فوقو فيلماهم الشعب كيفاش هذاك ان سامبل الجيريان، ان سامبل سيتوايان، مواطن بر في بلجيكا، بورتون قبل ما يقتلوها قبل ما مات. وشتو كيفاش كانوا يصوروهم كيفاش هدايا معروف، امير ديزاد معروف في كاع فرنسا يا اخي، من عند الجزائريين ومن عند الفرنسيين. ما فيلماش، ما ديروا حتى تصويره عليه كي رفدوه. تفهموا بلي هادي لعبه، هادي تاع الصح لعبه، هادي تاع الصح لعبه. وزيد بزياده حبيت نسقسيكم كيفاش يروح يقرا ما عندوش، عنده نيفو كاتريان. واش نيفو كاتريان؟ ماشي قال كيما حنا نقولوا فرانكوفون، ماشي فرانكوفون، ارابيزون، سي ان ارابيزون. فهمتوني؟ ماشي فرانكوفون. حب يقول هدايا الكتيبه تاع الروميه ربي يجيب، ما يعرفش يكتب ميم با جو مابيل، ربي يجيب، ما يعرفش ميم با يهضر، خيطهم لك بالبيض، ما يعرفش ميم با يهضر. انا نقول لكم واش راهو صاير، صح. امير ديزاد، امير مصدر، امير بوخانه، امير مخند راهو يروح للانستيتو، بصح وقتاش يروح كي يعيطولو باش يدير اللايف تاعو، يعطولو واش يقول في اللايف ويعطولو كيفاش يهدر، يعلمولو كيفاش يهدر، باسكو كيما هو حمار حاشا قدركم حابس يا اخي، ما بوريكو يولولو كيفاش يهدر، كيفاش يخزر في الكاميرا، كيفاش ما كان يروح عند العملاء اللي عندهم بيرو تماتيك في الانستيتو. هذا يخدم خبارجي عند فرنسا. حب يقول ما يقدروش يروحوا عنده للدار باسكو يتكشف كي يشوفوا لي زالجيريان ولا يصيبهم الناس داخلين عنده يفيقوا. الو واش يدير؟ داروا له تكتيكيه كاش ما كان راك تقرا في الانستيتو، هو ما يقرا ما والو، راهو يبريزونتي روحو ويقدم روحو، كل ما يعيطولو يروح يدير روحو راح يقرا، وهما يعطولو التعليمات كيفاش يخدم في اللايف، واش يقول اليوم واش يقول غدوه. وهذا ما كان بروغرامي، هذا ما كان عنده بيرو، هذاك خبرجي يخدم مع الاستخبارات الفرنسيه. هاي اللي فهمتوا، هذا ما كان باش يحطم البلاد، يعاون فرنسا باش يحطموا البلاد. فهمتوا دركا؟ هكذا يا مبردعين افطنوا. المخنت ماهوش يقرا، المخنت راهو يروح يبريزونتي روحو في البيرو تماتيك، عندهم بيرو تاع جورناليست كيفاش يهضر وكيفاش يقدم وواش يهضر واش يقول، يعطولو بروغرام واش يدير. فهمتوا دركا؟ ربي يهدينا ويخطيكم الخبرجيه. وباش نقول لكم
الجزائر ماهيش راقده على ودنيا هكذا. الجزائر هما شدونا، فرنسا شدتنا 130 سنه يا اخي، حنا شديناها غير 7 سنين، حنا خرجنا غير في 7 سنين، هما 130 سنه ما قدروا ما داروا والو، حنا في 7 سنين فريعناها لها. حب يقول ما كاش زغيد معانا هكذا، ما كاش زغيد معانا، فهمتوا؟ تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا رئيسنا تبون حفظه الله ورعاه. تحياتي واحتراماتي وتقديري لجيش الشعب الوطني، والسلام.